يا بي، وبدات ال partie ويقدم ويوخر قايزم دم يجيبوا مفروش. يقوم الكبش يعاود يقدم ويوخر تايزن، يقردح له تقرديحه دم دم تاك يجيبوا ملطوخ. يعاود يقوم الخروف. قاعد كان يقوم مات. الله اكبر، بالله لا مش نجم. المسابقة نتاع فيها برشا فلوس. ثم لا فيها الشربة يا ولدي بكلها عط. شوف يا بي، البلاد هذه وخاصة بعد الثورة عايشة من حاجتين، القرون والنطيح. لا فض فوق يا فيلي، لا فض فوق. فعلا تو الناس الكل راكبه فرداعي والمركوب سيكو سيكو. بالله سكر علينا فمك سي البدران، خلي كمل حداثة. الحكاية هذيا فيها مستقبل. شنو يا بي يضر لي فيك عامل منها مستقبل كبير انت. اسمعني نسيك على حاجة، الجواجي ليك وللحبايب النطاح، sinon من نهار الاولاني تروح به الشوالق على كتافك وتعديه للمشوى côtelette. ما تخافش، لا صاحبك عنده زواج. تو تشوف الكبش بيجيبوه لي الفيتوري، وزدت نبهت عليه قلت له ذكي ومزور. اشنو هو مزور؟ اخي داخل المسابقة نتاع الشطرنج هو يا ولدي. هذا ينتيح يلزم الجواجي يلزم القلب. مانيش نداني به لا كبش حضروت كيفك انت ابو هاني. ما نحب كبش ذكي ومزور باش كي ينقر يعرف وين ينقر. السلام عليكم. تو جاي الفيتوري بالذي لا لا لا، هو كان بعثت الكبش باش جيبك راهو جابك من قبيلة. جبتو. هلا واش اخي، راك باعث راجل احمر كيفينا ومش باعث فكرو. هيا هيا وانا. سامحني، هذا كبش؟ كبش هذا؟ هلا تشوفيه زرزومية قدامك. ها ولدي راهو غير مرار شكامش ومستانس بجو المدينة. اش عليك فيه؟ تو يوالف تو يوالف. واش يوالف في النهار ينجم يطلع قرون؟ لا عاد سامحني، انت راهو حكاية القرون هذه ما قلتها ليش. راه هاو انا نقول لك، قلت لي الفايد يكون مزور وذكي بمارت كسكرة التن تاع عم ببوش. يا قطوس هذا يا بي. مياو كس. تضحك انت برا الفيتوري، الله يطين ليك عرك الذكاء. هادي زيد كيما قال العبيد والشهيبه، لا تعطيني كبشن، جيب شكون يجيب الكبش يا ودي. الحمد بتاعتنا طيحنا. اخويا عدنا وندري عليك حاجتك به لنطيح في بالي باش تربيه وتحن عليه. واش قال لي يطيحنا؟ شوف يا بي، انا ننصحك نصيحة مو الخو الخو، يلزمك على جناح السرعة تهز تلقح له على الوعوشه وحسبه الريح كذلك. مياو. زدت تضحك، عاجبك؟ حليلي وش بدك تكحر لك يا اخي؟ تحب تتعرف عليا؟